دونك نكملوا لا سيري ديالنا. بالنسبه ليكزارسيس 2 عطينا دو sous espace vectoriel de R3 f qui se compose d'un triplet x, y, z dans R3 tel que la somme x plus y plus z égale à 0. و G معطي بهاد لو فيكتور de 3 coordonnées. coordonnée الاول a moins b, coordonnée الثاني a plus b, coordonnée الثالث a moins 3b. avec a ou b ce sont des deux réels. donc la question الاولى montrons que f et g sont des sous-espaces vectoriels de R3. donc كيف ما شفنا في الفيديو السابق باش يكون عندي ان sous-espace vectoriel خاص يكون première condition يكون non vide يعني il contient au moins un élément ou خاصو يكون stable par addition et stable par la multiplication par un scalaire. donc غنشوفو pour f. donc f est non vide car خاصني نشوف علاش f est non vide. donc خاصني نشوف un élément كاين في f يعني الا خدينا لو تريبلي 0 0 0 0 plus 0 plus 0 égale à 0 ou le vecteur 0 0 0 il est dans R3. donc عندي le vecteur 0 0 0 appartient à R3 appartient à f pardon علاش car عندي 0 0 0 راه كاين في R3 tel que 0 plus 0 plus 0 égale à 0. donc première condition à vérifier. غنمشيو نشوفو stabilité par un scalaire par la multiplication par un scalaire ou stabilité par addition. donc اشنو غنحتاج soit غنحتاج deux éléments من f. l'élément مناش كيتكون لي f كيتكون ليا من لي تريبلي من لي فيكتور دو 3 كوردوني. يعني غناخد لو فيكتور الاول x1 y1 z1 وغنحتاج هذا كله ان اليمون. غنحتاج ليليمون الثاني x2 y2 z2 دون f. واشنو غنحتاج ان سكالير لامدا دون r. دونك كنخدم في r3 دونك غناخد ان سكالير غير. خاصني نشوف x1 y1 ولا خاصني نلقى x1 y1 z1 plus lambda x2 y2 z2 خاصها تكون ليا دون f. يعني خاصها تفيريفي ليا الكونديسيون ديال f. يعني خاص الكوردوني الاول ديال هاد ليليمون بلس الكوردوني الثاني بلس الكوردوني الثالث يساوي ليا 0. دونك هاد ليكسبرسيون غنحاول نكتبها على شكل فيكتور كيتكومبوزو ليا من 3 كوردوني. دونك الكوردوني الاول زائد الكوردوني الثاني دونك فيكتور بلس ان فيكتور غيعطينا فيكتور. الكوردوني الاول غنحطو 1 الكوردوني 1 بلس الكوردوني 2. هاد لامدا غتدخل على هادشي كامل لامدا x2. الكوردوني الثاني غيكون فيه y1 بلس لامدا y2. الكوردوني الثالث غيكون فيه z1 بلس لامدا z2. داكوغ. دونك هاد الفيكتور خاصو يفيريفي ليا الكونديسيون اللي في الاف. يعني خاص يكون هذا بلس هاد ليليمون بلس هاد ليليمون كيعطيني 0. يعني x1 بلس لامدا x2 بلس y1 بلس لامدا y2 بلس z1 بلس لامدا z2. غنرجع ليبوتيز اللي حطيت. اشنو كتعني x1 y1 z1 كاينه في f. هذه غتعطيك بلي x1 بلس y1 بلس z1 ايكالا 0. وهذه شنو كتعني x2 y2 z2 كاينه دون f. كتعني بلي x2 بلس y2 بلس z2 ايكالا 0. داكوغ. دونك غنقاد اللي ما فيهمش لامدا بوحدهم واللي فيهم لامدا بوحدهم نكحز هكا باش يبان لكم شويه مزيان. دونك غنلقى x1 بلس y1 بلس z1 دونك ليليمون اللي ما فيهمش لامدا. من بعد غندوز لي زيليمون اللي فيهم لامدا وغنفاكتوريزي بلامدا. دونك غتعطيني بلس لامدا. دونك شنو بقى لي؟ بقات لي x2 هنا بقات لي y2 وفي الاخر بقات لي z2. داكوغ. دونك اشنو عندي؟
عندي x1 plus y1 plus z1 ديجا كتساوي 0 من لا بروميير هيبوتيز بلس لامدا عاوتاني عندي x2 plus y2 plus z2 اللي هي هادي ديجا كتساوي ليا 0. دونك 0 plus لامدا فوا 0 ايكالا 0. دونك لقيت الكونديسيون ديال اف محققه. الوغ لقيت هاد ليليمون x1 y1 باردون z1 بلس لامدا x2 y2 z2 راه فعلا كتنتمي ليا الاف. باش ما تبانش لكم هذه على شكل بلس غندير فيرب d'où f est un sous-espace vectoriel de R3. غندوزو دابا بور جي. غنشوفو علاش جي نون فيد. دونك جي ديالي كيتكون من هاد الفيكتور a moins ba plus ba moins 3b tel que a ou b ce sont des réels. دونك غنختارو ان اليمون كاين تما. دونك الا خديت a ايغالا b ايغالا 0 اشنو غنلقى؟ 0 moins 0 0 0 plus 0 0 0 moins 3 fois 0 c'est 0. دونك 0 0 0 راه كينتمي ليا لجي. داكوغ ندير هكا باش يبان لكم. باردون سمحوا لي. C'est bon. Donc première condition est vérifiée. غنمشي نشوف la deuxième condition يعني stabilité par la loi plus et la loi fois. Donc غناخد deux éléments dans G. Donc هاد G منيش كيتكون ليا تا هو كيتكون ليا من 3 فيكتور. Trois vecteurs de la forme a moins b a plus b a moins 3b. دونك غادي ناخد الفيكتور الاولاني. دونك علاش كيتكتب على شكل a1 moins b1 a1 plus b1 a1 moins 3b1 وعندي عاود a2 moins b2 a2 plus b2 a2 moins 3b2. هادو دو فيكتور فين كاينين في جي. و غنحتاج لامدا ان سكالير غناخد دون ار طونك كنخدم في ار 3. دونك غادي نشوف اسكو خاصني a1 moins b1 a1 plus b1 ليليمون الاولاني يعني الفيكتور الاولاني بلس لامدا fois le vecteur الثاني خاصني نلقاه كينتمي دون جي. يعني كيتكتب ليا على هذا الشكل. داكوغ دونك غنخليها هنا قبالتكم وغنمشيو نسامبليفيو هذيك ليكريتور ونحاولوا نكتبوه على الشكل ديال لي فيكتور دو جي. دونك عندي on commence par le vecteur ديالنا. عندي a1 moins b1 pardon a1 plus b1 a1 moins 3b1 plus a2 moins b2 a2 plus b2 a2 moins 3 b2. هادشي ايغال. دونك غنقادو الكتابة. دونك عندي
ليليمون الاول يعني الكوردوني الاول بلس الكوردوني الثاني في لامدا. دونك هي A1 موان B1 بلس لامدا A2 موان B2. هذا كله اليمون. ثم ليليمون الثاني مع ليليمون الثاني فوا لامدا منساهاش لي على برا. A1 بلس B1 بلس لامدا A2 بلس B2. ثم ليليمون الثالث مع ليليمون الثالث مضروب في لامدا ما خصنيش ننساه. A1 موان 3 B1 بلس لامدا A2 موان 3 B2. داكوغ. دونك هنا غادي نقاد الكتابه ديالي. غنكتبها على شكل ان غيال مو ان غيال. دونك غنقاد لي فيهم ا بوحدهم واللي فيهم بي بوحدهم. دونك هنا غتجيني A1 بلس لامدا A2 موان ليليمون الثاني B1 بلس لامدا B2. داكوغ. هنا عاوتاني غنقاد لي فيهم A بوحدهم واللي فيهم B بوحدهم. غتجيني A1 بلس لامدا A2 بلس لي بي دابا B1 بلس لامدا B2. داكوغ. غنمشي للتروازيام كوردوني عاوتاني لي A بوحدهم لي B بوحدهم. A1 بلس لامدا A2. خاصكم ضروري ديروا معايا هاد الحساب على ما باش غنفاكتوريزي بموان 3. اش غتبقى ليا هنا؟ غتبقى ليا هنا B1 واش غتبقى ليا هنا بلس لامدا B2. دونك شنو كنلاحظوا ان هاد A1 بلس لامدا A1 بلس لامدا A1 بلس لامدا A1 كاينه في لي 3 كوردوني. عاوتاني B1 بلس لامدا B2 B1 بلس لامدا B2 B1 بلس لامدا B2 كاينه في لي 3 كوردوني بحال كيف درنا قبيله في لي الفا 1 ولي بيتا 1 ولي الفا 2 ولي بيتا 2. on va poser en posant غنسمي انا هذا كله اللي فيه الاوات لي ا اي غنسميه ا كيساوي A1 بلس لامدا A2 وغناخد بي فيه B1 بلس لامدا B2. دونك شنو غتولي لي هاد الكتابه هادي؟ نسميها ايطوال باش ما نعاودهاش جوج المرات. دونك ايطوال ايغال غتولي عندي هادي كلها ا هادي كلها ا وهادي كلها بي هادي كلها ا هادي كلها بي هادي كلها ا هادي كلها بي. غتولي ليا ا موان بي. هنايا اش غتولي ليا ا بلس بي وهنا اش غتولي ليا ا موان 3 بي. وهادشي راه ابارتيان ا جي. كيتكتب على شكل لي فيكتور اللي مكاركتيريزيا بهم لا بارتي جي. دو G est un sous-espace vectoriel de R3. D'accord? D'abord, غندوزو la question 2. شنو قالوا لنا في la question 2? Déterminer donc déterminer f inter G. هاد لو سوز اسباس الا عندك اف ان سوز اسباس فيكتوريال و جي ان سوز اسباس فيكتوريال راه حتى لانترسيكسيون راها ان سوز اسباس فيكتوريال حتى لا سوم راها ان سوز اسباس فيكتوريال لونيون راها ان سوز اسباس فيكتوريال. داكوغ. دونك بغينا نجبدو هاد اف انتر جي كيفاش كيتكتب يعني نعطيو اف انتر جي ايغال كوا بحال كيف هنا عطاوك اف شنو كيساوي بالضبط باياش معرف جي باياش معرف حتى هنا بغاو اف انتر جي جبدولو باياش معرف من خلال
déjà les caractéristiques de la partie F ou les caractéristiques de la partie G. Donc on a غنحاول نحط قدامكم les deux espaces. Donc F معرف بالtriplé x, y, z dans R3 tel que la somme x plus y plus z égale à 0. وعندك G معرف بان vecteur dans R3 كيتكتب على هذا الشكل a moins b, a plus b, a moins 3b tel que a et b sont des réels. صافي. donc F inter G soit E خصنا نعرفو واحد ليليمون ولا كان كينتمي لهنا كيفاش غيتكتب. صافي. دونك سوا او ابارتيان ا اف انتر جي. هادشي شنو كيعني؟ هادشي قريناه في لا لوجيك. دونك قريناه في لا لوجيك في البروميير سيمستر. داكور. دونك الا عندك ان اليمون في الانترسيكسيون يعني كينتمي هنا اي كينتمي هنا. دونك او كينتمي لجي اي او كينتمي الاف، يعني كاين هنا وكاين لهي. اشنو كتعني اور؟ اشنو كتعني او كتنتمي لجي؟ او كتنتمي لجي كتعني باللي غادي توجد لينا واحد او بي دي ريال، ياك؟ كاين واحد او بي يعني او كاين جي، كاين في الجي يعني كيتكتب على هذا الشكل. وباش يتكتب على هذا الشكل خاصك هاد لي دو ريال باش كيتكتب بهم. دونك il existe a et b des réels tel que هاد او اش كيساوي؟ كيساوي a moins b a plus b a moins 3b. داكوغ. واشنو كيعني ليا عاوتاني او كاين في اف؟ او كاينه في اف اش كتعني ليا؟ كتعني ليا باللي لي كوردون لا سوم ديال لي كوردون هادوك او كاين في اف يعني او كاين في ار 3، يعني كيتكتب كيتقسم ليا يعني مكتوب على شكل بروميير كوردوني دوزيام كوردوني تروازيام كوردوني، يعني ان فيكتور دو 3 كوردوني. دونك او كتنتمي لاف يعني لا سوم ديال لي كوردوني ديالو كتساوي 0. وشنو عندك؟ عندك ديجا او كينتمي لجي و او كتنتمي لاف، يعني هذا ملي غنزيدو على هذا ملي غنزيدو على هذا خاصو يعطيني 0، يعني a moins b plus a plus b plus a moins 3b égale 0. ليليمون الاولاني، ليليمون الثاني، ليليمون الثالث. وغادي نقادو هادشي كتابة. دونك موان بي غطير ليا مع بلوس بي، ا بلوس ا هي جوج ا، دونك موان 3 بي ايغالا 0. لا هنا ماشي عندي ا بلوس ا بلوس ا باردون هي 3 ا، 3 ا موان بي غطير ليا مع بلوس بي غتبقى ليا موان 3 بي. دونك هنا لا فاكتوريزيت انا بثلاثة غتبقى ليا 3 فاكتور دو ا موان بي، 3 نون نول غيطير غيبقى ليا ا موان بي هو اللي نول. وهادشي شنو غيعطيني؟ غيعطيني باللي ا ايغالا بي. دونك باش يكون او في لانترسيكسيون خاص هادوك لي دو غيال ما ناخدوهمش كيلكونك، خاصنا ناخدوهم متساويين، خاصنا ناخدوهم متساويين. دونك غادي نمشيو نعوضو. غنعوضو في اف انتر جي. الوغ هاد اف انتر جي ايغال اش كيساوي لينا؟ هاد اف انتر جي كيتكون لينا مناش؟ من لي او بي دون ار 2، لحقاش هذا في ار وهذا في ار يعني لو كوبل في ار 2 تيل كو ا كي خاصها تكون كتساوي بي. الا بغينا لانترسيكسيون يعني او يكون في اف و او يكون في جي، هاد او بي ما ناخدوهمش كيلكونك، خاصنا ناخدوهم متساويين، 1 1 جوج جوج 2.5 2.5 غاسين دو 2 sur 3 غاسين دو 2 sur 3 خاصهم يكونوا لينا متساويين. تري بيان. وبهذا غنكونوا قد انهينا ليكزارسيس نيميرو 2. غندير هنايا بتي رابيل، واخا انا هادي متاكده ان كلكم باقين عاقلين عليها، باللي الا عندي x appartient
A inter B, ceci implique que X appartient à A et X appartient à B. وهذا الشيء هو اللي درستوه في لا لوجيك في لو بروميير semestre والله المعين.